أهلا ومرحبا بكم في الدرس الثاني من تعليم برنامج ال ArchiCAD من BIME Engineering Solutions. النهاردة احنا هنتكلم عن ال Tools، ال Grid Element Tool لعمل المحاور، وال Wall Tool، وال Column Tool. أول حاجة احنا عندنا في طريقتين لعمل المحاور. أول طريقة هي في ال Grid Element Tool جوه المور في التول بوكس، والطريقة التانية هي من pull down menu design grid system. أول حاجة لو رحنا لعلامة ال Grid Element Tool ودوسنا عليها كليك، هنلاحظ إن الانفو بوكس اتغير بالشكل اللي فيه البارامترز بتاعة ال Grid Element Tool. ولو فتحنا ال Settings dialog هناخد بالنا إن هيظهر لنا ال Grid Element Settings بالكامل. عندنا هنا أول حاجة في الفلور بلان عندنا شكل المحور هيبان لنا ازاي في الفلور بلان. هنلاحظ ان احنا عندنا في 3 ways الفيوينج بتاعه على الفلور بلان. هو دايما بيبقى معلم على الديفولت على الاختيار الثالث ان هو يوري ال 2 circles زي ما احنا شايفين ومن بينهم لاين، او 2 circles ويبقى في جزء بسيط من اللاين، واحنا لو اخترناه لو عملنا له اكتف هناخد بالنا ان السيجمنت لاند بقى اكتف ونقدر نحط له distance اللي احنا عايزينها تظهر لنا. او الاختيار الثالث هو 2 circles without any line between the 2 circles. هنرجع تاني للاختيار هو 2 circles واللاين ما بينهم، وهناخد بالنا ان هنا في show on stores مكتوب all stores. ده معناه ان المحاور هتتحط في دور واحد ولكن هتبان لنا في كل الادوار الخاصة بالمشروع. بعد كده بنختار شكل اللاين بتاع المحور، هنختاره dot and dash، ونقدر نختار الكالر كمان بتاع اللاين. وهنا بنقول له الماركرز، بنحدد الماركرز احنا عايزينها في بداية ونهاية المحور ولا عايزين نلغي الدايرة من جانب من المحاور. بعد كده عندنا السكشن and elevation، وده اللي بنحدد منه شكل اللاين في السكشن والاليفيشن بتاع المحاور، لان احنا زي ما احنا عارفين ان الاركيكاد ما بيحتاجش ان احنا نرسم سكاشن، مفيش درافتنج، احنا بنعمل موديلنج للمشروع. وبالتالي لما بنيجي ناخد اي سكشن او elevation فالاركيكاد بيعمل لها generate automatically وبيحط لنا بيظهر لنا طبعا المحاور على حسب الاسقاطات لوحده. فمن خلال الدايلوج هنا احنا بنقدر ان احنا نتحكم في شكل اللاين. هنخليه برضو مثلا dot and dash، وهنا احنا مش محتاجين ان يبقى فيه 2 circles، مش محتاجين يبقى فيه اللاين باين لنا من فوق لتحت. احنا مثلا عايزين شكل البرزنتيشن في السكشن يبقى فيه دورية بس واحدة فوق وجزء لاين. هنا هنحط مثلا السيجمنت لانث اللي احنا محتاجينه، وعايزين دورية تبقى فوق بس، فبنلغي الدورية اللي تحت اللي على المنسوب الواطي، وبنحط مثلا المنسوب اللي هيظهر لنا فيه الدورية في السكشن اللي احنا محتاجين. بعد كده عندنا النيمينج رول. النيمينج رولز هنا بنلاحظ ان الاركيكاد بيقدر يحط لنا ستايلز للنيمينج رول. لو فتحناها هنلاقي 1 2 3 و ABC و ABC small و Latin والستارت at A، وده معناه ان اول محور انا هحطه هيبقى A، تاني محور انا هرسمه هيبقى B، تالت محور هرسمه هيبقى C. ولو انا حبيت اضيف اي prefix او suffix للنيمينج فانا اقدر احط هنا مثلا for example x1. ده معناه هنلاحظ هنا بقت x1A، يبقى المحور اللي بعديه هيبقى x1b. ولو انا عايز احط suffix for example z1 فهيبقى az1 bz1 وهكذا.
وكذلك لو انا غيرت الستايل فالبريفكس والسافكس دي بتفضل شغالة زي ما هي، والستارت ات انا بقدر احدده له. بعد كده هنلاحظ ان احنا عندنا حاجة اسمها ماركر، والماركر دي اللي انا بقدر احدد منها حجم الدورية وحجم التكست اللي جوه الدورية والفونت والكالرز، ولو انا عايز اخليه بولد او ايتاليك. فكل السيتنجز بتاعة التكست والماركر بنقدر ان احنا نتحكم فيها من الدايلوج في الجزئية دي. بعد كده عندنا ال 3D view، وال 3D view هنا بنقول بيبقى متعلم في الديفولت display in 3D view، وده معناها ان اي اكس انا هعمل له هرسمه او هعمل له موديلنج على الموديل فيو بتاعي هيظهر لي اوتوماتيكلي في ال 3D على المنسوب اللي مكتوب هنا، وهيبان لي باللون ده. طبعا بنقدر نغيره لو احنا عايزين. وهنا اللاير بتاعت الجريد اللي هيتحط عليها الجريد. اول لما بقول اوكي فانا دلوقتي مستعد ان انا ارسم الجريد بتاعتي. هاجي من الارجن بوينت مثلا فور اكزامبل وهدوس كليك وهبتدي احط الجريدز بتاعتي. بدوس شيفت عشان احافظ على الافقية او الرأسية بتاعتي، شيفت وهدوس على R عشان احط distance في خانة الديستنس. فور اكزامبل هحط 12 meters وانتر. هلاحظ ان هو حط لي الاكس بتاعي AA والديستنس بتاعتي. طيب لو انا عايز ارسم اكس تاني على بعد مثلا 4 متر، فهعمل حدد ال4 متر بتوعي وهدوس كليك وهبتدي امشي بنفس الديستنس. ممكن يا اما ادوس شيفت وار واحط الديستنس بتاعتي برضو اللي هي 12 متر، او همشي بشيفت كده وبالماوس وهاجي على البوينت الاخرانية بتاعة المحور ايه اللي تحت. ده معناها ان هو عامل ديتكشن للبوينت، يعني هيوصل لنفس الطول كده. لو انا وقفت عند البوينت الاخرانية يعني معناها هيرسم لي لاين فوق لغاية البروجكشن بتاع الايه هكذا. ونلاحظ ان هو سمى لوحده الاكس بي. ولو رسمت اكس اخر مثلا على بعد 5 متر كده سي، فبالتالي احنا نقدر ان احنا نرسم المحاور بالطريقة دي. وممكن حاجة كمان، واحنا هنتعرف على كل الكنترولز بتاعة الدراج والدراج كوبي في الدرس ده ان شاء الله. ولكن قبليها لو انا حبيت اكوبي مثلا المحور ده، وهنتكلم بالتفصيل على الطرق كلها بتاعة الكوبينج لو اخدت كوبي هلاحظ ان هو نقلهولي بنفس الاسم على طول سي. لو انا عايز اغير اي اسم لاي محور في اي وقت هقدر بمنتهى السهولة ان انا اسلكت المحور بتاعي انا اسف. هنسلكت المحور. بعد ما نسلكت المحور هنقدر ان احنا نفتح السيتنجز دايلوج بتاعه وهنروح للنيمينج رول. هنلاحظ هنا ان محطوط سي، اقدر اخليه دي. وهنا هو ما سيبوش لوحده باسم دي لان انا اخدت كوبي من المحور اللي قبليه ما رسمتوش من الاول. او لو حبيت اغير اي اسم لاي محور existing فاقدر اغيره مثلا E for example. هنلاحظ ان هو يتغير. فنقدر نغير اي اسم او اي parameters خاصة بالمحاور زي التكست، حجم الماركر، اللاين تايب، الكالر، اي حاجة خاصة بالمحاور دي نقدر نغيرها في اي وقت. لو دوسنا F5 هنلاحظ ان احنا قادرين نشوفهم في ال 3D زي ما احنا واخدين بالنا اهو.
المحاور بتاعتنا. ولو حبينا نعمل بعض المحاور في الاتجاه الآخر، وهنغير النيمينج رول ل 1 2 3 و start at 1، وهنيجي مثلا 1، وبعد كده هنرسم محور تاني مثلا 2، فهيبقى عندنا المحاور بالشكل ده. لو احنا عايزين نرسم محاور راديال او على انجل فور اكزامبل في الاول، فنقدر ان احنا بمنتهى السهولة بندوس كليك من بوينت، وبنقدر ان احنا نحط هنا. هنلاحظ ان في الدايلوج اللي جنب الماوس في distance وفي angle. shift بتحافظ لنا على ان الخط يبقى horizontal و vertical، لكن لو دوسنا A او قبل ما نحط angle بفاليو معينة، هنلاحظ هنا ان الاركيكاد بيقدر ان هو يديتكت الانجل زي ال45 اهو. هنلاحظ ان 45 مكتوبة ب orange color، ونقدر ان احنا نرسم 45 او 90 او 135 او انجل 225 او 315. طبعا دي في السيتنجز ان هي مظبوطة 45، نقدر نظبطها مثلا لكل انجل 30 او 15، وبيبقى الافضل 15 لان 15 وبتشتغل 15 ومضاعفاتها، بمعنى 15 30 45 60 وهكذا. او ان انا بدوس على A في الكيبورد وبحط الفاليو بتاع الانجل اللي انا عايزها، مثلا فور اكزامبل 30 درجة وانتر، فبيرسم لي اللاين بالانجل 30. ولو حبينا نتأكد هنرسم 2 لاينز كده مثلا كده، وهنجيب الانجل دي هنلاحظ انها 30 اللي حطيناها في الفاليو بتاعتنا واحنا بنرسمه. اوكي، لو حبينا نرسم جريد سيركلر، هنيجي هنختار. هنلاحظ هنا ان عندنا في الجيومتري الخاصة بالجريد، في عندنا اول حاجة straight، في عندنا curve، وفي عندنا curved circumference، وهنشوف ايه الفرق ما بين الاتنين دول. اول حاجة straight، وهو ده اللي احنا عملناه في الاكزامبلز دي. تاني اختيار هو curved بس from center point، فانا بحدد له من center point وبحط الراديوس اللي انا محتاجه 15، وبحدد له انا محتاج ارسمه يعني هل دورية كاملة ولا ربع دورية ولا نص او انجل معينة، بحدد له مثلا فور اكزامبل كده. هلاحظ ان حط لي الاكس او المحور بتاعي بالراديوس اللي انا حددته له اللي هو كان 15. الاختيار الثالث هو بيقدر ان انا ارسم اكس بس from 3 points. بحدد له اول بوينت، بعد كده تاني بوينت، تالت بوينت، وارسم الارك اللي انا محتاجه. يبقى التلات اختيارات، اول حاجة بتخليني ان انا اقدر ارسم محاور straight سواء رأسية افقية او رأسية او مايلة بزاوية. تاني اختيار بيخليني او بيتيح لي ان انا ارسم محاور دائرية بس من سنتر بوينت معلوم، بحدد له الراديوس اللي انا محتاجه. تالت اختيار برسم محاور دائرية ولكن من خلال 3 نقط، النقطة الأولى، النقطة التانية، النقطة التالتة، وبحدد له الارك اللي أنا محتاجه سواء بديستنس أو بأنجل. فدي الطريقة الأولى لعمل
المحاور، وده من خلال الجريد element tool في بور. هنعمل دلوقتي المحاور مرة تاني بس بالطريقة التانية، وهي اللي بنجيبها من البول داون منيو design grid system. هيظهر لنا الجريد سيستم settings. هنلاحظ ببعض الاختلافات فيها. أول حاجة الجيومتري general settings، هنا في تحتيها حاجة اسمها الجيومتري، وهنا احنا بنحدد من الأول إن الجريد اللي هنحطها إما orthogonal vertical و horizontal أو radial. وفي حالة الراديال طبعا بنحط الانجل هنا اللي هي كل قد ايه انجل او degree هيتحط grid line. هنرجع للهوريزونتال الأول. هنلاحظ هنا إن في كلمة place دي elements at grid line intersection. معناها لو عملنا right check على الاختيار الأولاني، ده معناها إنه هيحط الاليمنت اللي هنختاره هنا في الانترسكشنز ما بين كل two axes vertical و horizontal. هيحط في كل intersection الاليمنت ده. هنا احنا مختارين column، احنا ممكن نحط يا اما column او object. باختيارنا column يعني معناها هيحط عمود في كل intersection للاليمنتس دي. طبعا احنا هنشرح هنا ان في settings بجنب الشكل ده الاختيار column. السيتنجز دي بتخلينا نخش ونقدر ان احنا نحط السيتنجز بتاعتنا بتاعة الأعمدة اللي هتتحط في الانترسكشنز. بس طبعا في الحالة دي ده لو عندنا مبنى شوية سيمتريك وعندنا الأعمدة كلها زي بعض، فبنقدر ان احنا نحط السيتنجز بتاعة الأعمدة وبتتحط كلها مرة واحدة. هنشرح طبعا السيتنجز بتاعة الأعمدة بالتفصيل ان شاء الله في الدرس الجاي. عندنا بعد كده كمان نقدر نحط default beams on grid line، ودي معناها انه بيحط beams في ما بين على الجريد اللي احنا هنعملها ما بين الأعمدة. وفي نفس الموضوع برضه هنلاقي فيه settings، والsettings دي اللي بنقدر نحدد منها الsettings الخاصة بالbeams، وهنشرحها برضه بالتفصيل. كمان ممكن نزود dimensions ما بين الجريد لاينز وتوتال دايمنشنز. دي معناها ان الحاجات دي كلها هتتحط اوتوماتيكلي، مش هحتاج ان انا اقعد احط كولوم في كل انترسكشن، هو هيحطهم اوتوماتيكلي، وهيبان الكلام ده لينا دلوقتي. عندنا بعد كده الجريد elements، الجريد elements settings، وهنا هنلاقي فيه جريد element settings. لو فتحناها هنلاقي بقى هيظهر لنا السيتنجز اللي ظهرت لنا في الاول في الطريقه الاولانيه اللي هي الجريد element tool. وهناخد بالنا ان هنا السيتنجز اللي بنقدر نحدد منها اللاين تايب والكولر وفي البلان وفي السكشن وفي الاليفيشن وكل الحاجات اللي قبل كده وذكرناها في الجريد element tool. لكن هنا كمان بيقول لنا المسافه ما بين الماركر وما بين اللاين، والماركر احنا عايزينه في الأربع جوانب ولا في جنبين بس. وعندنا هنا حاجة اسمها الانكر بوينت. الانكر بوينت دي هي البوينت اللي انا هنزل منها الجريد على الموديل فيو. انه كورنر انا عايز امسكه عشان احط منه الجريدز بتاعتي. بعد كده عندنا النيمينج رول. هناخد بالنا ان هو هنا في عندنا ال unhorizontal grid اللي هي الجريد الأفقية، بنقول إن هي النيمينج بتاعها ABC و start at A. والvertical grid المحاور الرئيسية النيمينج بتاعها 1 2 3 و start at 1. وبنقول إن هو هتمشي من الشمال لليمين وهنا من تحت لفوق. طبعا لو عايزين نعكسهم بندوس على الأسهم اللي في الاتجاه العكسي. وبرضه عندنا prefix و suffix لو احنا عايزين نزودهم لأي محاور من دول. بعد كده عندنا الجريد positioning،
positions، انا اسف grid positions. والجريد positions دي متقسمة برضو ل horizontal و vertical، ودي اللي منها بنقدر نحدد عدد الجريدز اللي احنا محتاجينها في الاتجاه الأفقي والرأسي. وهو حتى حاططهم اهو A B C D E 1 2 3، ومحدد لي المسافة اللي هيمشيها من الأكس A للأكس B اللي هي 84، ومن اكس بي لاكس سي 84، ومن اكس سي لاكس دي 84. فنفترض ان هنحط دي 85 مثلا، وهنا ده 6، وهنا مثلا 4، وهنا 5. كده مثلا انا جاهز ان انا احط الجريد بتاعي. هقول اوكي. الانكر بوينت ملاحظين ان هو اهو من الجنب الشمال تحت. هحط اكسبت. هو هنا بيحدد لي اول دوسة المكان، تاني دوسة الانجل، هل هو هوريزونتال عشان يبقى هوريزونتال فيرتيكال او هيبقى مايل بزاوية، فهحط له الزاوية. مجرد ان انا دوست الكليك الثانية هلاحظ هنا ان انا عندي حط لي الجريد بتاعتي ABC اهو من تحت لفوق، 1 2 3 من الشمال لليمين. حط لي الدايمنشنز ما بين كل اكس والتاني وتوتال دايمنشن، وحط لي الاعمدة في الانترسكشنز، وكمان حط لي البيمز ما بين الأعمدة وبعضيها على الجريد. لو احنا دوسنا F5 هنقدر نشوف الكلام ده في ال 3D اهو زي ما احنا شايفين. لو رجعنا تاني لل 2D هنلاحظ المسافات اللي احنا كنا حطيناها او غيرناها زي ما احنا واخدين بالنا اهو. وطبعا عشان احنا الموديل بتاعنا بارامتريك، لو احنا دلوقتي حركنا فلنفترض او عملنا stretch للجزئية دي من المشروع بتاعنا 1 متر، هنلاحظ ان ال6 متر دي لوحدها هتتغير. يعني هو الاركياد لوحده زي ما احنا شايفين اهو زود المسافة وغير الدايمنشنز. انا مش محتاج ان انا اعيد دايمنشنز، مش محتاج ان انا اغير اي حاجة. لو عملنا الكلام ده تاني عشان يبقى اوضح، انا عندي المسافة هنا مكتوبة 6 متر. انا هعمل ستريتش لكل الاعمدة دي والكمر ده ب1 متر في الاتجاه الاعلى كده. كتبت 1 متر وانتر. هو على طول راح مغير لي الدايمنشنز وطول لي كل الكمر طبعا ده اللي بيوضح قد ايه ان الموضوع بارامتريك. ولو رحنا لل 3D بتاعنا هنلاحظ هنا المسافة اهي بقت اطول. وحتى لو قسناها في ال 3D كده هناخد بالنا ان اول حاجة في الدايلوج بتاعنا الديستنس بقت ايه؟ 7 متر ما بين الاكس والاكس. فأي تعديل أنا هعمله على البلان هيبقى على طول في ال 3D، هيبقى على طول في ال 2D وفي ال elevations وفي كل ال views وفي كل ال drawings بتاعتي. طيب لو احنا ده بالنسبة للمحاور، هنبتدي نشرح أمر الوول والأوامر بتاعة الموف والدراج والروتيت في الأركيكاد. أول حاجة أمر الوول، هلاحظ ان انا عندي فوق فيه 4 اختيارات. واول طبعا أنا بختار امر الوول من التول بوكس بتاعي. هلاحظ ان الانفو بوكس بتاعي اتغير تماما للبارامترز والسيتنجز بتاعه الوول. وعندي فوق هنا السيتنجز دايلوج الخاص بالوول، لو دوست عليه هيظهر لي السيتنجز بتاعه الوول. طبعا السيتنجز دي هي في الانفو بوكس بره، ولكن هنلاحظ ان فيها شوية ديتيلز زيادة زي في الفلور بلان اند سكشنز، وهنجيلها بالتفصيل دلوقتي ان شاء الله. اول حاجة عندنا في الاختيار الاولاني هنلاحظ ان في علامة سهم صغير اللي بيعني ان في تحت الايكون دي بيندرج كذا اختيار. لو رحنا لاول اختيار اللي هو straight segment wall، ده بيرسم wall straight وسيجمنت واحد.
يعني مجرد ان انا بختار الستارت بوينت بتاعتي والاند بوينت، كده الامر بتاعي انتهى زي ما احنا شايفين. لكن فلنفترض ان انا عايز ارسم وول ليها كذا سيجمنت، فهدوس على الايكون وهختار تاني اختيار. وهنلاحظ هنا حاجة، ان اول ما بدوس اول كليك بيظهر لي مربع فيه شوية اختيارات. اول واحد هنا هو الستريت سيجمنت، معناه ان انا هرسم حيطان straight، سواء هي horizontal أو vertical أو مايلة بزاوية. لكن الأمر منتهيش عن segment واحد، وفي نفس الوقت هي straight. طيب لو أنا عايز أرسم أزود جزء curve في الحيطة دي، فعندي بقية الأوبشنز دي اللي هو arc tangent to previous segment. ده معناه إن هو هيرسم لي arc tangent للسيجمنت الأخير اللي أنا رسمه كده. شايفين tangent سواء في الاتجاه ده او في الاتجاه ده او في اي اتجاه. مجرد ان انا بحدد الدايمتر بتاعي اهو زي ما احنا شايفين الدايمتر وبكليك. طبعا بقدر ان انا احدد الدايمتر وفي نفس الوقت الانجل اللي انا هشتغل بيها. تاني اختيار هو arc with defined tangent. arc with defined tangent يعني معناها ان انا بحدد التانجنت بتاعي الاول، وبعد كده بيحدد لي الارك اللي يبقى تانجنت لللاين اللي انا رسمته في المرة الاولانية. يعني اهو انا برسم لاين بحدد له ان يرسم لي ارك لازم يبقى تانجنت لللاين ده. سوري، هنرسم تاني مجموعة من اللاينز كده زي اللي كنا عاملينها. هنرجع تاني للارك. بعد كده تالت اختيار عندي حاجة اسمها arc by 3 points. arc by 3 points ده معناها ان انا بديفاين الارك ده بثلاث نقط. النقطة الاولانية هي النقطة اللي ماسكة في اخر سيجمنت انا رسمته، وبعد كده بحدد له 2 points، تاني بوينت، تالت بوينت، فبيرسم لي الارك وبحدد له الانجل بتاعته قد ايه او الارك لانث. آخر اختيار هو arc by center point، وهو ده بيبقى معناه ان center point هي دي البوينت اللي انا هحددها له، وان اللاين اللي انا واقف البوينت اللي انا واقف فيها دي هي على السيركمفرنس بتاعت الارك، فبحدد له السنتر بوينت عن طريق ان انا بحط له في الديستانس بتاعتي الراديوس، وببتدي امشي الانجل اللي انا محتاجها كده اهو. بعد كده ممكن ارجع تاني للستريت. الموضوع فلكسبل جدا زي ما انا عايز. وهنا في حاجة، فلنفترض ان انا عايز انهي الامر، عايز اقفل الشكل. لو رحت ان انا اقفل الشكل هلاقي علامة الشاكوش، ده معناها ان انا واقف على البوينت اللي انا ابتديت منها الامر. ولكن لو انا عايز انهيه هنا بس، يا اما بدوس برايت كليك واقول اوكي، او اجي على اخر بوينت عندي في السيجمنت وهلاقي علامة البنسل بقت بلاك بدل وايت، ده معناه ان انا واقف على اخر بوينت، وادوس كليك هلاقي ان الامر انتهى. يبقى تاني امر ده انا بستخدمه عشان ارسم wall with many segments، بسيجمنتس كتيرة وباشكال كتيرة من غير مشاكل. تاني اختيار هو انا بقدر ارسم من خلاله حيطان بشكل مربع او مستطيل. بحط له هنا عندي، شايفين زي ما احنا واخدين بالنا في الدايلوج الصغير اللي ظهر لي، عندي حاجه اسمها dimension 1 dimension 2. اقدر احطهم بان انا ادوس على نمبر 1 واروح مدخل الرقم اللي انا عايزه، او نمبر 2 واروح مدخل الرقم اللي انا دي 2 واحط الرقم اللي انا عايزه، او ان انا احدد الديستانس دي جرافيكلي كده على الموديل فيو بتاعي زي ما احنا شايفين اهو كده.
بكليك، والكليك التاني اللي بتحدد لي البعد الأول والتاني. رابع اختيار هو نفس الاوردر، ولكن هنا انا برسمه بزاوية على المايل. لو نلاحظ ان الاولين ده كان دايما بيرسم حاجة horizontal و vertical، لكن الاختيار الرابع ده هو بيرسمها بس دايما مايلة بزاوية. بتبقى اول كليك مع تاني كليك بتحدد لي الدايمنشن الاولاني والانجل كده اهو، وبعد كده بحدد الاتجاه العمودي عليه. فأنا رسمته ولكن مايلة على زاوية، يبقى أول اوردر بحدد له الزاوية والطول الأول، بعد كده بحدد له الطول التاني العمودي على الطول الأولاني. بعد كده عندنا الاختيار أو الباطن التاني في الوول هو لعمل السيركلز. وهنلاحظ هنا ان عندنا برضو كذا واي، يا اما من سنتر او arc by 3 points او tangent ل 2 sides. اول حاجة لو اخترنا السنتر هنلاحظ ان احنا هنا دايما بنحدد السنتر وبنكتب له الراديوس، بنحط له بندوس على R ونحط الراديوس اللي احنا محتاجينه، وبعد كده بنحدد له احنا عايزين سيركل كاملة ولا عايزين انجل معينة زي ما احنا شايفين. بيروح رسم لي السيركل بتاعتي. تاني اختيار هو by 3 points، بحدد له النقطة الأولانية، النقطة التانية، النقطة التالتة، بعد كده بحدد له دورية كاملة أو انجل معينة أو ارك معين. بعد كده تالت اختيار tangent ل two sides، فلو جيت اخترت السايد ده والسايد ده for example دوست كليك، هلاحظ ان هو عمل لي tangent ل two lines اللي انا حددتهم له. ولو نلاحظ هنا لو انا دوست على اللاين الخارجي واللاين الخارجي هيكون tangent لل two lines دول اهو زي ما احنا شايفين. ولكن لو عملت ال two sides الداخليين للحيطة كده فعملها هنا tangent للتو لاينز الاوتر لاينز بتوع الوول، ولكن هنا للانر لاينز بتوع الوول زي ما احنا شايفين، لان في الاولاني انا اخترت لاين خارجي مع لاين داخلي. وممكن يبقى اي تو لاينز، ممكن اقول اللاين ده مع اللاين ده بقت tangent للتو لاينز دول. بعد كده في امر الوول البottom التالت، الباطن التالت ده بقدر ان انا ارسم حيطة بادية بسمك وانتهت بسمك مختلف. وحتى هنلاحظ هنا ان بقى عندي السمك بتاع البداية وسمك النهاية، واقدر احط الفاليوز اللي انا عايزها بالشكل ده، وممكن طبعا اغيره في اي وقت. اخر بutton بقدر ان انا ارسم بولي وول باي شكل انا عايزه كده، واحط يبقى فيها سيركل او ارك او، وتبقى في الاخر دي عبارة عن كتلة كده من السوليد من الحيطة. لو بصينا على الكلام ده في 3D هنلاحظ اهو الوولز اللي احنا بنيناها او عملنا لها موديلنج. هنلاحظ كمان ان في امر الوول انا عندي هنا بقدر ان انا ارسم الحيطة، يا اما يبقى السنتر لاين. لو نلاحظ واحنا بنرسمها بيبقى في حاجه اسمها ريفرنس لاين اللي هو اللي انا برسم منه. هنلاحظ ان هو البولد تخين شويه واللي هو ناحيه الماوس ممكن بخليه يا اما في الناحيه مثلا الليفت من الحيطه او الناحيه الرايت او من سنتر الحيطه. هنلاحظ ان احنا واحنا هنا بنرسم اهو اللاين بتاع الريفرنس في سنتر الحيطه، وده هيبان لنا واحنا بنختار الحيطان.
يعني انا لما اجي اختار الحيطة الاولانية هنلاقي ان اللاين البولد في سنتر الحيطة. هنا اللاين البولد في الرايت سايد بتاع الحيطة، اما هنا في الليفت سايد بتاع الحيطة. وهنلاحظ ان واحنا بنختار او بنقف على اي حيطة بيقف على السايدز او اللاينز بتاعتها في علامة مرسيدس جنب الماوس. علامة المرسيدس دي بتظهر على اللاينز او السايدز بتاعت الحيطة عادي جدا، لكن اول لما بتيجي على الريفرنس لاين بتبقى علامة المرسيدس دي بولد وتخينة وتقيلة، وده اللي بيبين لنا ان ده هو الريفرنس لاين بتاع الحيطة زي ما احنا شايفين. بعد كده عندنا هناخد بالنا ان احنا عندنا هنا بنقدر نحدد الليفل اللي بتبتدي من عنده الحيطة وارتفاعها هيوصل لليفل كام. يبقى دي ليفل، احنا بنحدد الليفل البداية بتاع الحيطة وليفل النهاية بتاع الحيطة، والثيكنس الخاص بالحيطة. لو فتحنا السيتنجز دايلوج هنلاحظ هنا ان الاركيكاد نفس السيتنجز اهي عندنا مكان الريفرنس لاين والسيجمنت ولا ترابيزويد بتبتدي بسمك وبتنتهي بسمك او البولي وول. هنلاحظ كمان ان هنا بنقدر نحط ده ارتفاع الحيطة، ده الارتفاع الخاص بالحيطة، والارقام اللي تحت دي ده المنسوب بتاع الحيطة، يعني المنسوب بتاع بداية الحيطة، بس هنا بالنسبة للدور وبالنسبة للمشروع. هنا الزيرو بتاع المشروع هو الزيرو بتاع الجراوند، بمعنى ان انا لو غيرت الرقم ده دلوقتي لأو مثلا 0.3 هلاقي ان الرقم اللي فيه بيتغير اوتوماتيكلي برضو بنفس القيمة، لان الزيرو بتاع الدور هو الزيرو بتاع المشروع. ولكن لو الزيرو بتاع الدور مش هو الزيرو بتاع المشروع هنلاقي ان انا بحط بس منسوب واحد، وده اللي هيبان لنا في الادوار وفي تطبيقات بتاعة الاركيكاد اللي احنا ان شاء الله هنعملها مع بعض. هنلاقي ان الرقم اللي بنحطه مثلا بالنسبة للدور هو لوحده بيحسبه بالنسبة للزيرو بتاع المشروع وبيغيره لوحده. تمام. بعد كده هنا هنلاحظ في الفلور بلان اند سكشن، وهو اللي بيوضح منه شكل ظهور الحيطة في البلانات والسكاشن، والكات فيل بتاع الحيطة اللي هو النوع الهاتش او الفيل بتاع الحيطة الماتيريال ايه، والالوان بتاعه خطوط القطع وخطوط الهاتش في البلانات وفي السكشن. ودي الموديل. جوه الموديل هنلاحظ ان في الماتيريال او اللون او الماتيريال اللي هتاخدها الحيطه دي في ال 3D. وهنا احنا بنقدر نحدد يا اما ماتيريال لكل سايد والادج لوحدهم، او بنشغل اللينك عشان يظبط التلاتة التو سايدز والادج مع بعض. لو لغينا اللينك بنقدر نظبط لكل ادج او لكل سايد ماتيريال مختلفة. لو شغلنا اللينك بيظبط التلاتة زي بعض. واللاير الخاصة بالحيطان اللي هتتحط فيها. هنكمل بقية البروبرتيز دي والاوبشنز في شرحها دلوقتي مع بعض، ولكن في شيء مهم. احنا دلوقتي واقفين في الجراوند فلور، احنا بس هنمسح الحيطان اللي اتعمل لها موديلنج، وهنعمل دلوقتي حيطة عشان هنتكلم عليها بشكل مهم جدا. عندنا الحيطة دي احنا حطيناها اهو، البيز بتاعها 0 وارتفاعها هيوصل لغاية 3 متر. احنا هنا في الستوري سيتنجز يا جماعة اللي كنا حطيناها اول مرة هنلاحظ ان الجراوند فلور كان من 0 ل 3 متر 10، يعني من وش البلاطة بتاعت الجراوند على 0 ووش البلاطة اللي في الفيرست هي 3 متر 10. يعني معناها ان الحيطة دي واقفة قبل
وش البلاطة بتاعة الفيرست. لو عملنا حيطة تاني بس واصلة لارتفاع 6 متر، دي معناها ان هي في الدور اللي فوق كمان في الفيرست. لو طلعنا احنا دلوقتي واقفين في النافيجيتور، لو اخدنا بالنا في النافيجيتور احنا واقفين في الجراوند. لو رحنا للفيرست هنلاقي ان الحيطة اللي وصل لارتفاع 6 متر ظاهرة معانا في الدور الاولاني، عشان واقعيا هي فوق فعلا في الفيرست. ولو دوسنا على F5 عشان نجيب ال 3D هنلاحظ هنا اهو الحتتين بتوعنا اللي في اوتر بوينت في الحيطة، هنلاقي ان في الزد في الكوردينتس هنا الزد 0، كأن احنا لو رحنا للبوينت اللي فوق هنلاقي الزد 3. لو شيكنا على الحيطة اللي جنبها هنلاقي ان فوق 6. وهي دي الفكرة، ان احنا عندنا حيطة على حسب ما الارتفاع بنحطه ليها بتقدر تظهر لنا في الأدوار كلها اللي هي فعليا موجودة فيها، وبنقدر نتحكم ان هي تظهر فعلا او لا. الديفولت بتاع الاركيكاد ان هي بيبقى فيه في الشو اون ستوريز في الفلور بلان ديسبلاي في حاجه اسمها شو اون ستوريز، هنلاقي ان الديفولت هي all relative stories، اللي هي معناها ان على حسب ارتفاع الحيطه ما هو محطوط لها في البارامترز بتاعتها والسيتنجز الخاصه بيها هتظهر لنا في الادوار. لو قلنا home story only معناها ان هي هتظهر لنا في الدور اللي اترسمت هي فيه بس، اللي هو الجراوند لو نزلنا له تاني، في حين ان هي فعليا ارتفاعها لسه 6 متر. فلو رحنا لل 3 دي هي لسه 6 متر، ولكن عشان خلينا الشو ان ستوري خليناه هوم ستوري اونلي فبقت مش ظاهرة. لو رجعناها تاني all relative stories وقلنا اوكي هنلاقي ان هي ظهرت تاني في الدور اللي فوق. احنا على فكرة بنقدر ان احنا نطلع اي دور فوق يا اما باختياره في النافيجيتور او بان احنا بندوس شيفت F2 في الكيبورد فيطلع الدور اللي فوق، او كنترول F2 عشان ينزل الدور اللي تحت، او عن طريق النافيجيتور. كمان ممكن نرسم حيطان مايلة. عندنا تحت الثيكنس بتاع الحيطة عندنا في 4 options. اول اوبشن هو الستريت وول، تاني اوبشن هي الحيطة الانكلاين المايلة، واول ما بنختارها بنلاقي ان البوكس بتاع الانجل بقى اكتف ونقدر نحط الانجل اللي احنا عايزينها كده. مثلا نبتدي نرسمها هنلاحظ هنا ان بقى حاطط لنا في البلان بتاع الحيطة اللاين بتاع الاليفيشن اللي هو الجزء المايل اللي احنا شايفينه قبل خط القطع، بعد كده الجزء خطين القطع والهاتش بتاع الحيطة او الفيل، وبعد كده الاوفر هيد بتاع الحيطة. فتحنا ال 3D اهو القطع مثلا هو خط هنا، فانا شايف خط الاليفيشن، شايف خطين القطع وشايف خطين الاوفر هيد. او ممكن اعمل حيطة مايلة من الجنبين واحط زاوية لكل جنب مختلف. ولو بصينا في ال 3D بس هنا محتاجة طبعا ان الثيكنس يبقى بتاعها كبير عشان نقدر ان احنا نشوف الفرق ده. انا ممكن اخلي الاتنين مثلا 110 فالاقي الحيطة بقت عاملة كده. ممكن الاقي اخلي الاتنين طبعا على حسب الديزاين اللي مطلوب، ممكن اخلي جنب منهم 90 وجنب مايل، فبقدر ان انا العب في الزاوية بتاعة كل فيس على حاجة. هنا في بوينت مهمة قوي في طريقة الفلور بلان ديسبلاي بتاع الحيطة، وهتبان لنا جدا مع الحيطان المايلة. عندي هنا حاجة اسمها projected with overhead، ان هو بيوريني البروجكشن كله with overhead. لكن لو اخترت مثلا projected بس وقلت اوكي فهلاقي ان انا شايف الاليفيشن وخط القطع
بس، وما شفتش الاوفر هيد اللي هو فوق خط القطع. في حين ان انا لو اخترت كات اونلي ما بقاش موريني لا الاليفيشن بتاع الجزء المايل ولا الاوفر هيد، بس موريني مكان القطع بس. وممكن اختار outline only، فموريني هنا من اول لاين لاول لاين لاخر لاين، مش موريني مكان القطع. وممكن اقول ارجع تاني للبروجكتد والاوفر هيد، كده بقى موريني جزء الاليفيشن والقطع والاوفر هيد. اخر اختيار عندي هنا ده حاجه اسمها الكومبلكس وول او الكومبلكس بروفايل، ودي احنا هنشرحها ان شاء الله في الدروس الجايه. ودي اللي بتخلينا نقدر نعمل حيطان ليها بروفايلز غريبه او اشكال غريبه، او بروفايلز ما هياش مايله ولا كده، بس ممكن تبقى كومبلكس بروفايل مايل وفي جزء كيرف. دي ان شاء الله احنا هنشرحها بالتفصيل، ودي بنقدر نعمل بيها مش وولز وبس، دي في هنلاقي حاجه اسمها كومبلكس بروفايلز في الوولز وفي البيمز وفي الكولمز. هنرجع تاني، ده الهاتش او الفيل بتاع الوول والماتيريال والكلام ده كله احنا كنا بنجيبه من الدايلوج سيتنجز هنا. وبالتالي كده احنا خلصنا تول الوول. هنشرح دلوقتي بعض الأوامر في كالدراج والإديت سوري والروتيت والأوردرز دي اللي موجودة في الأركيكاد. احنا بنقدر نجيب الأوردرز دي من الأركيكاد عن طريق البول داون منيو إديت موف. هنلاقي فيه قائمة اهي، هي طبعا مش اكتف لأن أنا مش مختار حاجة. لكن لو اخترت مثلا الحيطة دي for example ورجعت تاني دوست على البول داون منيو edit ورحت الموف، هلاقي بقت active drag rotate mirror elevate drag a copy rotate a copy mirror a copy drag a multiple copy rotate multiple copy multiply. في عندي حاجة تحت اسمها edit elements by stories، ودي هنشرحها برضو. عندنا طبعا في اختصارات لكل اوردر. الاختصارات دي نقدر ان احنا لو عايزين نغيرها نقدر نغيرها من الورك انفايرمنت، وهنشرحها ازاي بعد كده ان شاء الله في درس لاحق. لكن هنبتدي نشوف الاوردرز دي على عمود. لو انا حبيت احرك العمود ده انا بختاره، او لو عايز احرك الحيطة دي انا بختارها، بختار الاليمنت اللي انا عايز احركه، بدوس كنترول دي اللي هو امر دراج. بعد كده بختار البوينت اللي انا عايز احركه منها، فنفترض السنتر بوينت بتاعه، وبحط الديستنس والاتجاه اللي انا عايز احركه فيه. طبعا شيفت لو انا عايز احافظ على الرأسية والافقية، هدوس ار واحط الديستنس اللي انا عايز احركه بيها، فنفترض انها 6 متر، اتحرك 6 متر. ولكن لو انا عايز ادراج كوبي، يعني عايز احرك كوبي منه وحافظ على الكوبي الاصلية اللي موجودة عندي، فبدوس على كنترول دي وبعد كده كنترول تاني، هلاقي في علامة بلس ظهرت لي قدام جنب الماوس الكورسور بتاع الماوس، وابتدي اختار برضو البوينت اللي انا هاخد منها الكوبي واحط الديستنس. هنا مثلا احطها 4 متر، هلاقي ان هو اخد كوبي من العمود الاصلي وحطه لي على البعد 4 متر، ولكن ما مسحش الكوبي اللي موجود. لو انا حطيت لاين وعايز الاول اميرر الكوبي بتاعتي دي، فهختاره وعايز اميرر عن طريق اللاين ده، فهدوس كنترول ام واختار له الاكس اللي هو هيمرر عليه، اللي هو سواء اللاين او سواء لو اللاين ده بزاوية او whatever. المهم ان انا بحدد له الاكس اللي هو هيمرر من خلاله. هلاقيته ان هو ايه، عمل ميرور على طول للكولوم ده. لكن لو انا عايز اخد ميرور كوبي، عايز اخد كوبي واعمل لها ميرور واحافظ على الكوبي الاصليه،
فهدوس على كنترول ام، بعد كده كنترول، هلاقي ان برضو في علامة بلس ظهرت لي جنب الكرسور بتاع الماوس، وهبتدي احدد له برضو الاكس بتاعي. هلاقي ان ظهرت لي الميرور للكوبي دي مع الاحتفاظ بالكوبي الموجودة عندي. طيب لو انا عايز اعمل روتيت للكولوم ده، فانا هدوس كنترول اي، هلاقي ظهرت لي علامة بروتراكتور حتى على البلان او الفيو بتاعي، وهختار البوينت اللي انا عايز الفه منها، بحدد الاكس، وابتدي اعمل روتيشن يا اما جرافيكلي او بحط انجل، ان انا بدوس A واحط انجل انا مثلا عايزها 45 واقول انتر، هلاقي ان هو فعلا عمل روتيت للكولوم. لو انا عايز اعمل روتيت كوبي فهدوس كنترول اي، بعد كده كنترول، وهلاقي برضو علامة بلس ظهرت لي مع البروتراكتور، وابتدي احدد الاكس، وبعد كده الف كوبي كده، هلاقي ان بقى في عندي روتيتد كوبي على العمود، بقى عندي عمودين على بعض. لو انا عايز ادراج مالتيبل كوبي، مجموعة من الكوبيز، هقدر ان انا ادوس كنترول دي كنترول الت، وفي الحالة دي هلاقي فيه مش علامة بلس واحدة جنب الماوس، هلاقي 2 بلسز جنب الكرسور، وهختار البوينت، وهنلاحظ ان انا بمشي اول مسافة، وبعد كده لسه الاوردر ما انتهاش معايا، ببتدي احط الاعداد اللي انا عايزها في الاتجاهات اللي انا عايزها، وعشان انهي الاوردر ادوس اسكيب. وبالطريقة دي انا بقدر احط multiple بدراج multiple copies بدون اي مشكلة. كذلك في الروتيت، انا اقدر ان انا اروتيت مالتيبل كوبي بان انا بدوس كنترول اي كنترول الت، هلاقي برضو علامة 2 بلس ظهروا لي مع البروتراكتور، وببتدي احدد الانجلز اللي انا عايز احط الكوبيز بتاعتي، وبنهي الاوردر باي اسكيب. هنلاقي ان احنا الطريقة دي نقدر ندراج ازاي، نعمل دراج لأي element سواء هو عمود، حيطة، object، وهنوري applications على الحاجات دي ان شاء الله في الكورسز اللي جاية. كمان في عندنا اوردر اسمه multiply، واللي هو في اخر قبل الاخير في البول داون منيو بتاعتنا اللي هي edit move، واختصارها كنترول يو. كنترول يو هلاقي ظهر لي الدايلوج بتاع multiply، وهنا بيقول لي choose an action. اول action هو drag، وجوه كل action في عندي 4 اختيارات. هنا بيقول لي حط لي number of copies اللي انت عايز تعمل له ليه multiply، العدد قد ايه، فبقول له مثلا اعمل لي multiply لده 9 مرات. وهنلاقي في ال 4 types، في اول حاجة increment. لو قلنا اوكي هنلاحظ هنا ان هو بيوزع لي التسع اعمدة على بمسافات متساوية بتساوي اول مسافة ما بين العمود الاصلي واول كوبي انا بحطها. فلو حطيت ان انا هحط اول واحد على distance 1 متر من سنتر لسنتر، ده معناه انه حط لي كل الأعمدة بمسافات متساوية ما بين السنترز وبعضيها 1 متر ما بين كل سنتر وسنتر لكل عمود بالشكل ده زي ما احنا شايفين. تاني اختيار في multiply هو distribute. distribute أنا هنا بحدد له المسافة ما بين أول column وآخر column، وهو بيوزع لي بالتساوي الأعمدة ما بين أول عمود وآخر عمود بالشكل ده. لو حطينا distance وقلنا 10 meters وجينا نشيك على ال distances، لأن التوتال distance هنا كانت عندنا 10 متر، هنلاقي إن هو وزعهم بالتساوي ما بين كل عمود
والتاني من أول لآخر عمود. تالت اوبشن عندنا حاجة اسمها spread، وهنلاقي أول ما نختار spread النمبر اوف copies بتتغير لحاجة اسمها spacing، ودي معناها كل مسافة اللي أنا هكتبها هنا الفاليو بتاعها هيحط لي عمود، أو هيحط الأوبجكت أو الإليمنت اللي أنا مختاره whatever هو عمود أو حاجة غير عمود. فلو حطينا 2 متر يبقى معناها كل 2 متر هيحط object أو العمود اللي أنا مختاره زي ما احنا شايفين، لغاية لما ادوس enter او اوكي في يعني كليك بالماوس هينهي الاوردر وهيعمل لي spread للاليمنت اللي انا مختاره ويوزعه لي على المسافات اللي انا مشيتها. كنترول يو تاني هنلاقي فيه حاجة اسمها distribute -1. distribute -1 بنستخدمها لو احنا عندنا مثلا عمودين وانا عايز اوزع او two objects او two elements وعايز اوزع اكرر الاليمنت ده بس وعايزهم يتحطوا بمسافات متساوية، بس مش عايز احط اخر واحد لان هو اوريدي موجود عندي، فبختار واقول distribute -1 9 مثلا برضو اوكي، وبختار البوينت، وهنلاحظ هنا انه عمل distribute والماوس ماسك في بوينت اخرانية ولكن فاضية مفيهاش الاليمنت، ووزع لي بالتالي الناين ما بين أول واحد وآخر واحد. لو جينا تاني هنا وقلنا كنترول يو وبدل ما نختار الدراج أكشن هنختار الروتيت أكشن، وهنا نفس الفور اوبشنز موجودين عندنا، يا إما increment بنقول 9، فبالتالي بقدر إن أنا أختار ألف الأعمدة أو الاليمنتس أو الأوبجكتس بتاعتي، باخد منها multiply في اتجاه rotated بأنجل بيوزعها لي بأنجلز متساوية ما بين كل element والelement اللي بعديه. أو تاني option إن احنا بنقول distribute، وفي حالة الديستريبيوت إن أنا هو بيوزع لي ما بين أول واحد وآخر واحد، بحدد له الأنجل ما بين أول element وآخر element، وهو بيوزع لي بقية الاليمنتس ما بين من خلال الانجل اللي انا حطيتها. وتالت اوبشن سبريد، وفي حالة سبريد لازم احدد له انجل هنا، وكل ما انا هعمل روتيشن في الانجل كل 30 درجة زي ما احنا شايفين هيحط لي الاليمنت بتاعي. واخر حاجة distribute -1، ودي مثلا لو انا عايز اعمل distribute بالشكل ده فانا اقدر ادوس على اخر عمود لانه مش هيتكرر معايا، ودي ممكن تنفع معانا في فرش بعض المطاعم او الكراسي حوالين ترابيزات مثلا مدورة، بنقدر ان احنا نوزعها بشكل بسيط جدا. عندنا بعد كده امر elevate، وامر elevate نفس ال options وال actions شغالة معانا، ولكن elevate دايما بتتعامل في ال z value، يعني بتحط أعمدة في الاتجاه الرأسي، أو لو احنا عايزين نكرر حاجة في مستوى رأسي. بعد كده عندنا الأوبشن الرابع هو الماتريكس، وده لما ده مهم جدا، ولما بنحب نكرر حاجة في اتجاهين أو نعمل لها multiply في اتجاهين فبنحدد مثلا لو قلنا ده 4 وده 6، وهنا بيتكرر عن طريق حاجة اسمها first struck و second struck. الفيرست struck دي هي الضغطة الأولى والضغطة التانية، وبنحدد احنا عايزين في أول ضغطة يتكرر كم مرة وفي تاني ضغطة يتكرر كام مرة. لو قلنا أوكي في الفيرست struck احنا قلنا 4، يبقى أنا يا إما هكررها 4 كده أو 4 في الاتجاه ده أو في الاتجاه ده، ودايما الاتجاه التاني بيبقى عمودي عليه، يعني حتى لو أنا اخترته مايل اللي هو 4 هيبقى الاتجاه عمودي عليه على طول أهو 6. وبالتالي لو احنا كررنا الأوبشن تاني
كنترول يو وقلنا اوكي، بس كررناها في vertical و horizontal اهو. دايما بيبقى عمودي على اول اتجاه حطيناه، بنحدد الفيرست ستروك بعد كده السكند ستروك. ونفس الاوبشنز هنلاقيها في increment، في distribute، ان انا اقدر احدد نفس الفيرست ستروك بس عن طريق بدل increment distribute، وكذلك الاوبشن السكند ستروك، او عن طريق spacing. وهنا لازم احط السبيس الاولاني، يعني كل كام متر في الفيرست ستروك هيكرره لي، وفي كل كام ديستانس قد ايه الفاليو اللي في الستروك التاني هيكرر لي نفس الاوبشن. يعني هنا لو حطينا 1.2 مثلا، يعني معناها في الفيرست ستروك كل 2 متر هيحط لي عمود، وبعد كده السكند ستروك كل متر وربع هيحط لي عمود. والديستريبيوت -1 نفس الاوبشن، ان انا هيبقى عندي -1 -1 في كل اتجاه. دي كانت المالتيبلاي. هنروح لأوبشن، قبل ما نروح للأوبشن الأخير اللي هو في الإيديت pull down menu move اللي هو edit elements by stories. عايزين هنا نتكلم عن حاجة مهمة قوي، إن إحنا عندنا في الدور الجراوند إحنا عندنا حيطان، في حيطان بارتفاع واصلة ارتفاع 6 متر. لو طلعنا بشيفت F2 للدور الفيرست هنلاقي إن الحيطان دي باينة معانا. لو إحنا عايزين نشوف الدور اللي تحت معانا واحنا شغالين في الدور الفيرست، عايزين نبقى شايفين الجراوند في ايه، عندنا كنا زودنا في الكورس الاولاني حاجه اسمها trace and reference من الويندو palettes، من قائمه البول داون منيو palettes فتحنا حاجه اسمها trace and reference. بنأكتف trace and reference ببutton trace، بنلاقي ان احنا اهو بقينا شايفين الدور الجراوند بلون اصفر خفيف. اللون ده احنا بنقدر نغيره، هنلاقي هنا عندنا كلمة reference، اقدر نخليه مثلا باللون الاحمر كده. فاحنا هنا شايفين الحيطان اللي في الدور بلونها الطبيعي، ولكن الحيطان اللي في الدور اللي تحت بلون احمر، ونقدر نعكسها. يعني نقدر نخلي نبقى احنا شايفين الحاجات اللي مرسومة في الدور، نبقى شغالين في الجراوند نشوف الدور اللي فوق بالنسبة للدور اللي تحت. وده بيبقى عن طريق لو ضغطنا على السهم الصغير اللي جنب البطن بتاع التريس، هنلاقي في حاجة اسمها choose reference، بنقول يا إما below current story يا إما above current story. يعني لو احنا طلعنا للروف ورسمنا في الروف حيطة بالشكل ده، ونزلنا تاني الفيرست، أنا مش شايف الحيطة اللي في الروف. لكن لو عملت إن أنا اخترت above current story، هشوف الحيطة بتاعت الروف باللون الأحمر أهو أنا شايفه. ومش كده وبس، أقدر أخفف اللون أو أتقله، أو أخفف اللون بتاع الحيطان اللي اوريدي اللي مرسومة في الدور أو أتقله. كمان أقدر إن أنا أعمل تريسنج بالشكل ده. بشغل عندي بطن حاجة اسمها show hide splitter، وبقدر إن أنا أعمل تريسنج ما بين كل دور والتاني، سواء between ال below current story أو ال above current story. وكمان مش كده وبس، احنا نقدر ان احنا نعمل tracing ما بين الموديل بتاعنا، ولو المشروع نفسه ليه اي documents CAD نقدر ان احنا نعمل tracing. وهنوري الكلام ده في الابليكيشنز بتاعتنا، ازاي ندخل CAD drawing جوه الArchiCAD ونعملها tracing ونشتغل عليها، يعني تبقى عندنا ونقدر نعمل snapping لكل point فيها ونشتغل عليها كريفرنس لينا. لو احنا عايزين نكوبي الأعمدة والكمر في الدور من الجراوند للفيرست، ممكن بنفتح عن طريق البول داون منيو edit move، وبنقول edit elements by stories.
وبنقدر من هنا نقول الأمر copy، وبنقول from، بحدد له إنه ياخد من الجراوند، و to story الفيرست، يعني معناها هيعمل copy من الجراوند للفيرست. ومن هنا بقدر أحدد له الاليمنتس أو الحاجات اللي أنا عايزه يعمل لها copy. أنا هختار هنا الأعمدة بس، مش هختار الكمر. احنا عاملين في الجراوند أعمدة بكمر بأكسات، أنا هختار الأعمدة فقط وأقول أوكي. هلاحظ إن الأعمدة بقت عندي أهو في الدور الفيرست. ولو أنا شغلت التريس وأخلي التريس المرة دي باللون البلو، هلاحظ إن أنا عندي الأعمدة أهو، وبالكالر بتاعها الطبيعي، وباين لي عندي تحت لو عملنا سبليتنج اهو الأعمدة اللي في الدور الجراوند بالبلو بالكمر الخاص بيها. ولو فتحنا ال 3D هنقدر ان احنا نشوف الأعمدة في الفيرست فلور والجراوند. طبعا في سبيسنج هنا بتاعت الخاصة بالسلاب، احنا عشان محددناهاش لسه او ما، فعندنا هنلاقي السبيس دي. وبكده نبقى احنا وصلنا لنهاية الكورس، الدرس التاني من الكورس الخاص بينا في الاركيكاد. نحب ان احنا نفكركم بالايميلز بتاعتنا للتواصل معنا ولأي استفساراتكم او اسئلتكم. وان شاء الله هنكمل في الكورس اللي جاي الدرس الثالث لينا طول الكولوم والبيم in detail، وهنبتدي الابليكيشنز بتاعتهم بعد كده مع السلاب في الابليكيشنز بتاعتنا الخاصة بالبيم فور كونتراكتور والبيم فور كونسلتنت.